زين وصلنا لهذا الجدول. هذا الجدول هو عبارة عن ملخص، أنا ما حاحكي أي شي جديد بهذا الفيديو، تقدرون تكتفون بالفيديو الأول، بس أنا حشرح هذول الملخصات لأنه حس إنه يحتاج واحد يقراهم وياكم. أوكي، فدي يقول إنه subtown colors. أول شي الquestion شو راح نسأله البيشت اللي عنده كاف، شنو راح نسأله؟ فأول شي هو السبتم كولر، لون السبتم شنو راح يكون. فأول شي تقول له للمريض، تقول له الميوكاد، إذا قالك إنه أنا السبتم مالتي ميوكاد، شنو الميوكاد؟ قلنا إنه هو يكون كلير والوايت، يكون كلير ويكون وايت، وراح يكون نورمال وما بيها مخاطر و subjected that not infection، ماكو أي infection. أوكي زين. إذا صار yellow أو green أو brown septum normal indicated infection، هاي أكو infection. The mucopurulent septum is generally caused by viral، اللي هي الميوكد اللي هو الطبيعي يكون سبب فيروس viral infection and is not recurrent automatic not required automatic referral، إنه ما راح يحتاج يروح للدكتور، هاي عادية تصير ورا أسبوعين حتروح. الهيمو بايتست إنه هو اللي يحتوينا على بلادي، يكون بلادي. إذا كان risk colored يكون نيمونيا. إذا كان بينك أوكي بينك راح يكون left ventricle failure، left ventricle failure، فشل الفنتركل. أوكي. إذا كان dark red لون كلش غامق أحمر، هذا كارسينوما اللي هو السرطان. أوكي. patient can produce septum with bright أوكي، يعني هذا اللون مالته راح يكون bright red color، إنه هو اللون مالته راح يكون فاتح، هذا إنه بسبب كح هواية وتشخط بالعومة، فهذا نتيجة شنو؟ الفورس اوف كاف، قوة الكاف تكون قوية، فبالتالي سوى ربتشر للبلد فيزلز، وهذا شنو؟ not serious، ما يخوف، و do not require referral، ما يحتاج referral. تمام. طبيعة السبتم إذا كان هو فروثي هم يكون شنو؟ left ventricle failure، هسه فروثي وبنك تمام، هذا left ventricle failure. إذا كان thick وميوكد أو to yellow يكون على الأسمى. evidence fluids similar septum adjusted the bronchitis and lung abscess. أوكي. لو رائحة كريهة ovation vol smallings، رائحة كريهة وهذا ورائحة كريهة. أوكي. إلى توسع القصبات الهوائية واللونج abscess أو خراج الرئة. الأونست أوف كاف، شدة أو شدة الكاف، إذا كانت الكاف هي worse قوية تكون subjected على شنو؟ بالمورنينج بالصباح، هاي راح تكون على upper airway cuff syndrome اللي هو الجيوب الأنفية، والبرونكوتشايتس أو الكرونيك برونكايتس. زين. duration of cough، مدة الكاف قلنا إذا كانت 3 أسابيع acute، 3 أسابيع ل8 sub acute. إذا كانت أكثر من 8 أسابيع شو تكون chronic. أوكي. ده يقول upper respiratory infection cough كان linger، يعني يستمر for than 3 weeks، أكثر من 3 أسابيع. and termed post viral cough، شو راح يكون هو؟ يصاحب هذا السعال post viral. أوكي. كذلك يقول لك إنه لازم ناخذ بنظر الاعتبار للسعال اللي يكون يستمر أكثر من 3 أسابيع بحذر، as the longer of cough present the more likely serious pathological responsible، إنه دا استمر السعال مدة أطول حيكون هو شنو؟ مخاطر عنده pathological responsible، استجابة يعني pathological شنو كان؟ إنه مرضي أو هيجي شي، أي مرضي. for example most likely
diagnosis of cough are يعني أكثر most likely حيكونوا 3 أيام. duration will be upper respiratory tract infection. أوكي. إذا كانت مدة 3 أسابيع duration حتكون هي acute or chronic bronchitis. إذا كانت 3 month duration condition such as chronic bronchitis, tuberculosis أو carcinoma become more likely. إذا كان هسه 3 أيام يابا هذا العادي، 3 أسابيع لا هذا الأكيوت أو الكرونيك برونشايتس. إذا أكثر من 3 أشهر أو 3 أشهر راح يكون يا أما كارسينوما أو سر رئوي أو كرونيك برونشايتس. أوكي. بعد شنو عندنا؟ مدة السعال الادلت patient with recurrent cough اللي عندهم البالغين وعندهم قحة متكررة. تمام. هاي القحة المتكررة have chronic bronchitis especially خاصة وين بالسموك should exercise in children who present recurrent cough. يقول انه هاي القحة المستمرة والمتكررة ممكن تكون chronic bronchitis. تمام. chronic bronchitis كذلك ممكن ناخذ يعني أو should exercise in children who present with recurrent يعني ناخذ نظر الاعتبار الأطفال اللي يعانون من السعال متكرر وعندهم family history ويا أكزيما وأسمى وقلنا وهاي fever لأن ممكن تكون عندهم أسمى تكون subject على الأسمى and referral will be required for يعني ممكن نوديهم للدكتور اللي مطلوب. ال age of the patient عمر المريض هم ناخذه بنظر الاعتبار نسأل عليه. children will most likely أكثر عرضة علما للupper respiratory tract infection هذا الفيروس. but asthma and crop should be considered لكن هم ناخذ بنظر الاعتبار الأسمى وارتجاع المرء والكورب اللي هو هذا اللي يقح مثل النباح. with increased age condition مع زيادة العمر يكون شنو عندنا bronchitis pneumonia carcinoma become be prevalent متاحات. يعني من يجيني طفل ما اقعد اصنف له اعراض النيمونيا وما اعرف ايش، لا راح اخذ انه هو يا اما عنده upper respiratory او عنده اسمه او عنده شنو الكورب. زين السموكينج هيستوري اللي عنده تاريخ ويا التدخين patient who smoke are more prone to chronic or recurrent cough يكون عنده قحة مزمنة ومستمرة. يقولون إذا تغير لونها تغير صوتها هذا عنده شنو صار ملك كارسينوما اللي هو السرطان. over time the may develop into chronic bronchitis ممكن يتطور هاي القحة إلى chronic bronchitis and chronic obstructive pulmonary disease اللي هو الكبد اللي هو انسداد بالchronic obstructive pulmonary disease. هذا الجدول الأول. الجدول الثاني اللي عرفناه هياته هذا الدول أوكي والاستخدام بالchildren السايد افكت مالته التداخل الدوائي مالته اللي ناخذ وياهم بحذر البيشنت والبريجنسي والبريست فيتنج يعني اللي ترضع المرضعة والحامل. مثل عندنا الكاب اكسبريسنت مثل الجوفاسون يكون 6 فوق أكبر من 6 ما بي سايد افكت ما بي تداخل دوائي ما بي تأثيرات على أو ما عندنا يعني الشخص ما ياخذه. والبريجنسي يعطيه عادي ماكو مشكلة. أوكي زين الكابشتا بريزنتس اللي هما الكودايين والفولكودايين والدكسترون. الكودايين قلنا من 18 فوق ينعس ويسوي constipation. الفولكودايين يكون من 6 فوق. هم يكون عنده قلنا شنو تأثير sedation. تمام possible sedation. تمام. الدكسترون ما بيه مشاكل. النكريز راح يسوون interaction نكريز sedation with alcohol يزيدون sedation ويا الكحول والأوبيود analgesic والانكزولايتكس. تمام. والهايبنوتكس and الانتيديبريسنتس يزيدون وياهن السيديشن. من نعطيهم اللي عندهم أسمة بالبريجنسي يكون أو البيست avoid بالثري ترايمرز أو ممكن نعطيهم ويا شنو الشورت بيريود اوك ان دا يقول هنا انه عند الحوامل البريجنسي
نتجنبه. تمام، بالثلث يعني نتجنبه بالثلث الثالث من الحمل، ويكون أو ممكن نعطيه إياه بشورت بيريود، فترات قصيرة ممكن. تمام. بالمرضعات شبيهم إنه بالمرضعات ياخذون الدكسترو، ممكن يسبب لهم شنو؟ يسبب النعاس. أوكي. and poor feeding in the baby، ممكن يروح المن للبيبي. يابا يقولك إنه البريكنسي نتجنبه بالثلث الثالث، ناخذه فترات قصيرة بالمرضعات، والدكسترو ممكن يكون يسبب نعاس، وممكن يسبب إنه يعبر المن للحليب مالت البيبي. الأنتي هيستامين اللي هو الدايفنهيدرامين الأصغر من أكبر من 6 سنوات، يسبب لنا dry mouth, sedation and constipation. increase sedation ويا الكحول، نفس أعراض اللي شو اسمهن أنتي بعد ما ننطي ولا الجلوكوما ولا البروستات enlargement. اوكي، زين نفس الحكي مالت البريجنسي ونفس الحكي مالت المرضعات. زين الديموكرانت والسامبل يقول من يعني والسامبل تمام، يكون أكبر من 1 عمرهم، ما بيهم أي أعراض جانبية. أوكي. زين هذا الجدول الأخير أو الملخص الأخير اللي عندنا من شرحناه هو شنو؟ هذا البوكس. هذا البوكس ايش يقول؟ يقول إنه شنو النصائح اللي راح نعطيهم بالكاف. يقول أول شي treatment for children under 6، الأطفال اللي تحت 6 سنوات شنو راح نعطيهم؟ يقول لك أول شي parent should be advised، ممكن ننصح الوالدين إنه to make children drink more fluid and يشربون مي هواية، and يعني يحاولون يستخدمون try non pharmacological cough mixtures such as democulants، نعطيهم مرطبات، قلنا نعطيهم ليمون حار وعسل، يعني ما ينطيهم أدوية، ننصح الوالديهم إنه ما نعطيهم أدوية. الانسولين dependent diabetics people with insulin dependent diabetes اللي عندهم يعني انسولين يعني سكر should be asked it monitor free blood glucose or more frequently because insulin requirement increase during acute infection. تمام، يعني ممكن يزيد عندهم شنو الفترة infection أو يسبب infection. أوكي. avoid thiophanine، تجنب الثيوفيلين. thiophanine is available as pharmacy only medicine، لكن هو بس موجود بالصيدلية، لكن ما يستخدمون لأنه قلنا اللي عندهم shortness بالبريث يروح شنو؟ يروح referral. avoid illogical combination. okay. تقول for cough medicine no have illogical medicine. However, there are still a few on the market and these are best avoided. For example, على سبيل المثال مثل combination of expectorant and suppressant، يعني المقشعات والمثبطات. تمام، مثل pollen بايلي. يقول إنه القليل من يعني يعني شلون أدوية غير منطقية هي موجودة بالسوق لكن قليلة تكون، مثل شنو؟ مثل اللي يكون دواء يحتوي مقشع ويحتوي مثبط بنفس الوقت، ما يصير أصلا واحد يستخدم هذا إلما راح ينطي يعني هما حاطين بكل شي أوكي، بس إلما راح نطيه، لا اللي دراي تفيده ولا الويت تفيده، لأنه شنو الويت تفيده؟ لأنه بيد دواين. هنا يكون كل شي خلصنا يخص الكف، إن شاء الله تكونوا فهمتوا. تمام. هاي ممكن بعض الأسئلة تفيدكم تقروها شنو تسألون البيشنت إذا جاكم، وكله من ضمن المحاضرة.